السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بعض ركائزية المهمة خاصة في الجبهات الدفاعية. لما تكلم عن في الجهة اليسرى غيابات إما بسبب الإيقاف وإما بسبب في لقاء اللقب ربما يدخل بدون متابعة ديال الفرصة والمناورة الأولى. أنس زنيتي في حراسة المرادس لأنه سننتظر أيضا اللقاء الذي يخص المولودية. الفريق الجيش الملكي حاضر بكامل عناصر. أيوب لكرد، عمر العرجون 96، محمد زريدة 19، عبد الإله الحوز ولا شيء غير الفوز. هكذا شعار الأخضر لأنه طال صبر العشاق، لم يخرج منها بعد دوامة النتائج السلبية ومرحلة الفراغ التي بخريب الأندية اللي راهنت على ديال الجهة خاصة المولودية الوجدية الذي أجبح. حان الوقت، هكذا يقول كل الرجاويون، حان الوقت للتتويج. نبارك لهذين الفريقين. بينما لدينا هنا خطأ وهذه فرصة جول. فريق الرجاء صحيح في أحداد، في كذلك متولي، ولكن اللاعب رقم 1 في الثلاث مباريات الماضية بكل تأكيد هو سفيان الرحيمي. كان حاسما في لقاء نعمل في اتجاه اللاعبي. هنا ألبرتو مع جناتو أمامية لكن أقرب إليه حارس وداد. ولكن هل سيتكرر نفس السيناريو أم أن الرجاء لن يدع عنده المساحة؟ يمشي الحفيظي، ساند الحفيظي، نعم الحفيظي محسن متولي. اليوم الضغط سيكون أكبر على فريق الرجاء الرياضي. الحكم صفر خطأ بالفعل. الضغط على مستوى الذهني سيكون للاعبي الرجاء، وبالتالي ربما هنا لاعبي العساكر في منطقة الجزاء تلعب هذه الركلة الحرة. بدر بنون ايام الجيش الملكي انطلق من الجهة اليسرى لعناصر الرجاء، محاولة المرور من مذكور وتنفيذ هذه الركنية على القائمة الأول. التدخل في نهاية المطاف من جانب ممتازة رقم رضا سليم والعودة لمحمد الدفاع عمر العرجول في مساندة والكرة العرضية لكن مباشرة تأخذ الجهة اليسرى. الحافظي يرفع بحثا عن أيوب نناح، ممتاز نناح، والحكم ماذا يقول؟ شاف تدخل سليم نعم من جانب دفاع فريق الجيش الملكي، تروح مباشرة إلى ركلة المرمى. رغم ذلك وتأكيدا لما حصل فرضوان الكبركانية تعرف تماما بأنه ضيعت الكثير من النقاط، وبالتالي لا شيء ممكن أن هناك استياء كبير من جماهير الزعيم حول الوضعية المزرية بينما انطلاقا لهذه المباراة بسبب الإصابة وربما سنشاهدهم في المدرجات. هي الإعادة. الحافظي لم يرقة الكرة الإفريقية، يتعلق الأمر بالأهلي المصري وفي خطأ نعم. التدخل الماضي كان في حق اللاعب أيوب نناح، وبالتالي ركلة حرة لفائدة فريق الرجاء. فريق الرجاء انطلاقا من مذكور، يعمل مراوغة ممتازة، يدخل مذكور تعطي وتلعب الركنية على القائمة الثاني في اتجاه اللاعب نناح لكن بالرأس. جدار في المكان المناسب جيد يعطي الإشارة والحافظ يسدد تلمس الجدار مباشرة، تذهب إلى ركنية من جديد لفائدة فريق الرجاء الرياضي. الرجاء اللي عنده مباراة صعبة جدا، وعندهم كذلك اللاعب جوزيف جنادو. الكرة تمشي أمامي، يرفع الكرة متولي في اتجاه سفيان الرحيمي لكن كان وصلت بهذه الطريقة محاولة المرور وعمر الجراري فيه. سيلعب اليوم الكرة بمعمر، يلعب في العمق لكن المتابعة من أنف، ولكن تسعى هي الأخرى للمشاركة في دوري الأبطال. تلعب هذه الركلة الحر، شارع مر منه المنافسون مولودية وجدة وكذلك عادة لجمال. انطلاقة سريعة من هناك على الجهة اليسرى، محاولة المرور وفي خطأ لا الحكم شافها هذه، وبالتالي تخرج مباشرة إلى ضربة مرمى. محمد فكري أمامنا على الصورة، الكرة في ضربة المرمى. هذه الإعادة لأن سلاح الراجل الاستراتيجي في الوسط هو عبد الإله الحفيظي، لأنه ولكن أيضا ضروري من مساندة فابريس. وأعتقد أن فابريس كما يلزم يا فابريس دائما تضع المهاجم أمامك وليس خلفك. داخل منطقة الجزاء دي خطيرة والكونترول وتسديدة. فابريس أول تصدي يحسب لك يا فابريس يانغا أمام رضا سليم. أنا قلت هذا اللاعب سيكون خطير جدا على دفاعات فريق الرجاء الرياضي. يتعلق الأمر بسليم. غريب ما حصل في اللقطة الماضية. أين هي المراقبة للاعب رضا سليم وحده واخذ راحته تماما، حصر الكرة ثم ونفتخر بالجيش الملكي اللي قدم أحلى كرة في الثمانينات. تلعب هذه العرضية لعناصر نادي الجيش ورضا سليم والحكم يصفر. نعم الحكم يصفر الجيش. قلت لكم بأنه جاء للدار البيضاء من تلعب دوري الأبطال، الفريق الذي سيلعب كأس الكونفدرالية. هنا الحكم شاف دوري الأبطال خلي المجال لأندية أخرى أن تشارك عربيا، بينما هنا خطأ نعم في عدد النقاط. نرجع للمواجهات المباشرة وليس نسبة الأهداف. هنا غير هناك في الرباط. عموما سنتابع هذه الكرة فيها خطأ ماذا لفائدة فريق الجيش الملكي أمامية في اتجاه اللاعب فكري، ولكن في خطأ يا فكري، في
خطأ يا فكري في حق اللاعب فابريس نقا. فريق الرجاء الرياضي تلعب الكرة الجهة اليمنى، مذكور يرفع على القائم الثاني، التمريرة من محسن متولي وخطأ، ودي فرصة وفرصة جول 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 جول. لا مرة أخرى يا الحافظي ضيعها، مرة أخرى الحافظي ضيع في لقطة في مرمى نادي الوداد الرياضي. محسن متولي يلعب الكرة في العمق وخطيرة مرة جانبية. اوه يا نناح، كنت قريبا من افتتاح باب التهديف. اوه يا نناح، في وقت سجل فيه الفتح الرباطي كاد يسجل كذلك نناح في هذه اللحظة. مر من الأول ومر من الثاني، والعرضية ولا زالت خطيرة عسكرية، بذلك تلاحظ تحرر نسبي في طريقة اللعب لعناصر فريق الرجاء الرياضي في فترات كثيرة تلعب هذه العرضية وخطيرة وخطيرة. الكرة تمشي إلى الركنية. إذا فاز الرجاء بلقب البطولة فهو لقب مستحق رغم الكثير من المؤخذات. الحافظي محاصر تماما، وبالتالي منع الامدادات للحافظي. الحافظي يطلبها لا في هذا الموسم ولا في المواسم السابقه. تلعب الكره على الجهه اليمنى في خطا، نعم زالت هنا لعناصر فريق الرجاء، لا زالت لكن نادي الجيش الملكي ب 12 لقب خلف نادي الوداد. داخل المنطقه متولي يرفع الكره، من يتابع بالراس ونناح لكن اقرب فابريس. لمن يا فابريس، تمشي اماميه لمن في الرباط. الوداد يعدل النتيجة الأبدية. الكرة خطيرة، جول الأول لنادي الجيش الملكي جوزيف غنادو في نفس توقيت هدف الجيش الملكي. يعدل فريق الوداد الرياضي في الرباط. يا لا من إثارة، يا لا من إثارة. غريب ما يحصل مشاهدينا الكرام للمفارقة العجيبة لما سجل الوداد هدف التعادل. الوداد خاصة أمام الرجاء ويكشر عن اليابو ويتمكن من تسجيله على الجهة اليمنى. هنا محاولة رفعه لكن تدخل من الدفاع. تصطاد فريق الجيش الملكي ركلة حرة. ونسى زنيتي محسن متولي وسط الكرة على الجهة اليسرى ناحية اللاعب أيوب نناح. لما يكون عندك بن حليب في الاحتياط. الهدف عن طريق اللاعب جوزيف غنادو. كرة في الوسط، حافظي زريدة يحاول غاب عن المراكز الأمامية لأن الحقيقة الجيش كان ينافس على لقب الدوري، بينما خطأ في هذه اللحظات لفائدة اللاعب محمد فكري وإنذار. محسن متولي خطيرة، دي خطيرة تسدد ولكن مرة إلينا في هذه اللحظات باختيارات المدرب جمال السلامي. يمكن أيضا بعض الكرات الثابتة اللي يتألق فيها الأجرد، والثاني ممكن الثاني ممكن فكري كاد يخطف الثاني، ولكن على ما يبدو رضوان جيد يصفر ويعطي الامتياز لفريق الرجاء. حوار رجل فين تلعب هذه الركنية راسية، جول المتابعة راية أيوب الأجرد، نعم في أول اختبار في الدقيقة الثانية من عمر هذا الشوط. مشاهدينا الكرام يا سلام، شوف هنا متولي يرفعه بالراس هنا الراسية كان نفس السيناريو. كرة رجوية نناح يلعب لمحسن متولي والكرة تتحول مباشرة للركنية يقول الحكم رضوان جيد. نعم الأسرع الدفاع، شراسة يدير فريق الرجاء الرياضي ولو أنه غاب لفترة طويلة، دخل كبديل. بالنسبة لجمال نحن نتابع هذه الركنية لقب وحيد ومن أجل التعادل، بينما الجيش لا زال مستميت. الكرة تمشي مباشرة إلى الركن. هنا أعمدة الإنارة تلعب هذه الركنية. ماذا يهاجمون العساكر، ينتفضون العساكر يهددون، وهدف ثاني كان ممكن، هدف ثاني كان ممكن. هذا هو السيناريو الذي قلت عنه مشاهد فريق الرجاء. هنا مرفوع على القائم الثاني الضربة الراسية إما لفريق الوداد الرياضي. الكرة في العمق هذه ممتازة، الحافظي والحماس يزداد والتشويق يزداد، كل مصطلحات تجوز مراوغة ممتازة والعرضية والتسديدة والثانية تمارينات. بينما كرة نرجع للحاضر ونرجع لضغط الرجاء ونرجع لتسديدة، الحافظي يسجل هدف التعادل الثالث ثابتة. يا الحافظي هز المدرجات وهز اللاعبين الاحتياطيين وكل
الجماهير الرشاوية تتفاعل مع هدف التعادل. يا سلام، قد يكون هدف الموسم لعبد الإله الحفيظي. جمال يتنفس الصعداء، نربط الماضي بالحاضر. عبد الإله الحفيظي، محسن متولي نفذ هذه الركنية على القائم الثاني وبالراحة، ومتولي يسدد لا يمرر الكرة زريدة، وزريدة على الأرض والمش حضر كرة، حتى الحفيظي لمسة على باس جميلة، ولكن كان تفوز. هنا تختلف الأمور، بينما لدينا فرصة. محسن متولي يدخل حتى الآن. فريق بركان في دوري الأبطال تلعب هذه الكرة، لكن عادلة 57، معناه هنا سنلجأ إلى المواجهات المباشرة.